واكيد كل ابو وعلى الجينات الموسيقيه. طبعا طبعا انا دائما اقول لها، اقول لها انت هذه انت هذه جينات ابوك. لا اقول تقولي لي قولي قولي انت عفويتك وايد حلوه. قولي لي متى تطلع معي صدمتوني فيها. لا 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 يلا قولي قولي عادي ما حد يسمع. ايه ما حد يسمع. لا ايه شنو انا تبي تنرفزني شو تقول لي؟ اذا بنرفزها إيه. لا كنت تقول لي شنو؟ آه انت صوتك حلو طلع علي. اي طلع علي حتى ولما تغني. لا هي لما تزوجت ابوي قص عليه. قالت له صوتها قص عليه. قالت له ابوي ما ينام الا على صوتي. ابوي سمع هذاك خلق اختنق. لا لا انا على العموم احنا نقول ان الجينات مشتركه. حنين طبيعيه بس ترى فيني يعني بس كلنا طالع علي. لا لا ليش انا كنت ادرس معهد الموسيقى.